السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي متابعيني على اليوتيوب، الله يسعد أوقاتكم من اسطنبول. يا جماعة عنا اليوم فيديو حلو كتير لمطعم مشهور بيعمل كباب، يعني مطعم شعبي، مو مطاعم الفخمة كتير، مطعم شعبي. أما يعني دائما ما شاء الله يعني العالم عنده واقفين بالصف وبالدور. طبعا هلا أنا جيت تقريبا راح يسكروا، يعني بلشوا يضبطوا، تأخرت عليهم شوي، لحقت حالي يعني لساوي سندويشة أو وجبة. طبعا قبل ما نبلش يا جماعة، المطعم موجود باسطنبول منطقة بيازيد عند السوق المغطى باسطنبول. راح احط لكم العنوان بصندوق الوصف وبأول تعليق مثبت. طبعا يا جماعة الفيديوهات طبعا اللي عم بنزلها أنا على الأكل ومطاعم الموجودة باسطنبول، للي عم يجي لاسطنبول أو مقيم باسطنبول اللي ما بيعرف المطاعم أو الأكلات الموجودة باسطنبول، تفرجوا على الفيديوهات وشاهدوا الفيديوهات تبعي، راح تعرفوا كل شيء وكل المأكولات وكل الأكلات الموجودة باسطنبول من كل الدول. وخلوكم معي هلا، لا تنسوا لنا الاشتراك فضلا وليس أمرا، وخلونا هلا نبلش بهي الوجبة. تفضلوا معي. شوفوا على المنظر يا جماعة، الله الله. هذا هو يا جماعة مطعم مشهور بالكباب، شايفين؟ هذا هو طلبنا يا جماعة، شايفين؟ ها ها، شايفين يا جماعة؟ هاي هي الوجبة، سيخ كامل. وهي طلبنا العيران كمان. شايفين يا جماعة؟ هذا هو الوجبة أو السندويشة، أنا لفيتها لحالي يعني. يا سلام يا سلام على الطعم، اللحم اللي موجود واللي عم يعملوها، طعم الدهن، شايفين؟ عن جد شيء رائع. شيء طيب والله، شيء رائع يا جماعة، عن جد طيب طيب طيب. الحمد لله والفضل لله عز وجل، عن جد شيء رائع كتير، وما بتندموا إن شاء الله إذا جيتوا أكلتوا من هذا المطعم. طيب كتير والله، مطعم للمشاوي، بس هو مشهور أكثر شيء بالكباب. هلا يا جماعة بعد ما خلصنا شفتوا المطعم من خلفي هون، هذا هو المطعم. يعني لقمة طيبة كتير عنده، صحيح هو يعني شعبي، مطعم شعبي، ما كتير يعني راقي وديكور، أما اللقمة طيبة كتير عنده، الكباب والشقف هذا كل شيء طيب عنده، خاصة الكباب شيء طيب عنده. لا تنسوا لنا الاشتراك يا جماعة، وتعطوني لايك وأعطوني تعليق حلو كتير، وإن شاء الله راح أحط لكم العنوان على الرابط على صندوق الوصف بأول تعليق مثبت. يعطيكم العافية.